عندك جنيوحات وفخيضات، اجي وجدي بهم احسن اكله مشويين على الفحم، كيجيو رائعين جدا مع توابل سهلة وطريقه كيفاش نحلو الفخيط ديالنا باش يجينا فتيتي ودغيا يطيب لينا هما وجنيوحات مع تتبيله جد جد رائعة. البنات انتظروا la vidéo اللي غادي نحطو في القناة ديالي، غادي يكون مفيد جدا، فيديو اللي ساهل بزاف ولذيذ بزاف. خليكم مع la vidéo اللي غادي نحط في القناة ديالي، وما تنساوش البنات تدعموا la vidéo ديالي. باي باي.